السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي بقيتو تنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اهلا بعشاق الديكور والتاويل. اليوم غادي نقدم لكم واحد لا لامب دو طابل اللي سبق لي وقدمت وحده بحال قبل منها، وهما صوبتهم درت ثلاثه الاشكال. قدمت الاولى ودابا غادي نقدم لكم الثانيه اللي هي هاد الاشكال. هاد هي اللي لامب دو طابل متداوله في التواصل الاجتماعي وعجبوني وبغيت نقدمهم وحده بوحده. وهذه الثانيه، وان شاء الله غنقدم لكم الشكل الثالث على شكل شانيل، وبطريقه سهله وبسيطه واي واحد يقدر يصوبها بمواد بسيطه. يلا وتشوفوا كيفاش درنا لها. نبداو على بركه الله. غادي نحتاجو هاد الدوائر ديال التطريز اللي سبق لي وصوبت بها الاخرى حتى هي. هاد الشكل هذا غادي نستمر بهاد الدوائر هادو. اذا غادي ناخذ هاد الشكل هذا غادي نحط زوج على هاد الطريقه، وغادي نبقى ندير النقط اللي باش غادي نقطع. غادي نرسم الشكل ديال ديك السين ديال شانيل. اذا غادي نقطع على هاد الشكل ونقطع بالمقص، وتشوفوا الشكل كي غادي يجي. كما لاحظتوا انني قطعت هاد الدوائر هادو، قطعت غير دائره واحده بعدا في الاول باش غادي نلصق عليها هذيك الشكل ومن بعد غادي نلصق الجوانب حتى هما. غادي نقاد مزيان حتى يتقاد مزيان على حساب ديك الدائره وغنلصقهم، ومن بعد غادي نقطع الناحيه الثانيه باش يبقى ديك الفتحه على شكل شانيل. اذا غادي نصوب الدائره الاولى ومن بعد ندير الثانيه. وهنا غادي نبدا نلصق. بما انني قطعت كلهم القطع اللي كان خاصني نقطعهم قيست وقطعت، وهنا غادي نبدا نلصق. تلصقوا بهذاك الشمع او الثقوب ديال الخشب. الا عندكم الغراء ديال الخشب خاص بالخشب تقدروا تلصقوا به. اذا عندكم الاختيار ديال الغراء. هو الشكل لصقته جا على هذا الشكل. ودابا بقى لي غادي نزين. هنايا تنوريكم هذا الصداف هادو زراير ديال الملابس. لان هادو يقدروا يكونوا متوفرين عند اي واحد، لان ديك الاحجار اللي قدمت المره اللي فاتت بطبيعه الحال ما غاديش تجبروهم فين ما مشيتوا. انا خديتهم عبر الانترنت. وانتوما قلت لكم دائما خصنا نلقاو البديل. بما انني عندي الشكل ديال البديل قلت غادي ندير هذا الشكل باش تشوفوه، لانه واخا تنقول لكم البديل خصكم تشوفوا الحاجه. هنايا لصقت بهذا الصداف اللي الشكل ديالهم حتى هو بحال الكريستال. نقدروا نعوضوا به. اذا انتم غادي يجي الشكل ديالو جميل وحتى هو فيه ديك اللمعان. اذا غادي نستمر وتيلصق مزيان. لصق بالشمع تيلصق مزيان. وتقدروا ديروا غراء اخر الا عندكم شي غراء تيلصق مزيان. ديك لا كول فورت، اي كول فورت تقدروا تصوبوا بها. اذا غادي نستمر حتى غادي نكمل الجوانب. هنا انتم شفتوا وريتكم الشكل ديالو كيف ما صوبته بديك الصداف. اذا كملتو. دابا غادي ندوزو لهاد العلبه هذه ديال البلاستيك اللي غادي نصبغها بهذا اللون الفضي. وصبغت حتى ديك من اللور باش ما يبقاش الخشب تيبان. هنا غادي ناخذ ديك الرولو
ديال قطعه ديال الرولو ديال اي ورق تيكون عندنا ديال الالومنيوم، ولا عندنا هاد الورق اللايض. غادي غناخد هاد القطع هادو غنقطعهم ديال سنتيمتر ونص. غادي ناخد جوج ديال القطع اللي غادي نقطع، وغادي نغلفهم بالورق بهاد الورق غادي نغلفهم باش هكا غادي. وانتم تقدروا تصبغوهم ولا تغلفوهم بالورق الالومنيوم. وهذيك العلبه بني صبغتها الفوقاني ديالها حتى هو غلفته بديك الورق. وهنايا ديك القطع ديال الرولو اللي غادي نديرهم على شكل الجيلات، درت له غلفتهم حتى هما. وهنايا تنوريكم هذاك الضو اللي غادي نركب، غادي ندير في الوسط، غادي نثقب ثقب في وسط العلبه، وغادي ندخل فيه هذا الضو هذا، وغادي نلصق لتحت. وهنايا غادي نلصق ديك القطع ديال الكرتون اللي صوبت. وبطبيعه الحال درت لهم الفوقاني كما لاحظتوا انني درت لهم بالكرتون الفوقاني ولصقته حتى هو، غلفت كل شيء. وغادي نحطهم باش غادي نحط عليهم هذيك القطعه ديك القطعه اللي درت هذه ديال شانيل اللي زينت. غادي نحطها غتكون كقاعده ديال، ولا نحطوه ديريكتومون، ولا نحطوه على ديك العلبه. ولكن انا فضلت ان غادي يكونوا هادوك تيعطيو منظر باش الضو ملي تيكون تيعطي ديك اللمعان لتحت. اذا غادي نستمر، غادي نلصق على هذا الشكل. وهنايا لصقت هادوك القطع ديال لي بوطون من اللور باش كاليت بهم، لان كنت نفيلمي والكاميرا كانت مطفيه. اذا لصقت هادوك جوج ديال القطع من اللور على هذا الشكل. ودابا غادي ندير ديك لي بيرل، ديك اللؤلؤ هذاك الفضي، غنزين به ديك القاعده باش تعطي واحد شويش ديال الزين بهاد الاشكال هذا. تقدروا ديروا ستخاس الا عندكم ستخاس، ولا الا عندكم شي دي بيرل ولا شي حاجه بحال هذا الشكل هذا. غادي ندير عاوتاني من الفوق باش نزين. هنايا كنت منين كنت نركب ملي كنت نركب ديك السين ديال شانيل، ما كنت حيدت الخيط كان معذبني في التلصاق. ودابا عاد ركبته. قبيله وريتكم كيفاش ندخلوه، دابا غادي ندخلوه وغادي نركبوه هنايا. غادي نلصق، قبيله ما لصقتوش كنت غير تنشوف. اذا حيدته ومن بعد عاد دابا ركبته. اذا غادي ركبته. ودابا غادي ندوزو في ديك الدوائر هنا من القدام هانتوما على هذا الشكل. غادي ندير الدوره كلها الداخلانيه حتى نكمل. وهنا تنوريكم الاصبع ديالي العلامه في انني درت لداخل. ودابا غادي ندير
على برا الجانب هكا، باش غادي ندير ديك الضوء من الفوق من التحت ومن الفوق. هانتوما الشكل باش الضوء تيكون من على برا ومن الداخل. دابا غادي ندير وحده اخرى، هذه الثانيه اللي غادي نديرها حتى هي، باش غادي ندوز الجوانب عاوتاني من الفوق ومن التحت ومن الداخل وعلى برا. اذا من الفوق ومن التحت، وغادي ندير الخيط من الفوق ومن كل الجوانب. هانتوما غتشوفوا الطريقه كي غادي ندير، غادي ندور كله بالضوء. وهنا لاحظوا انني وصلت الفوق، غادي نولي نهبط بالدوره. لاحظتوا انني دورت المره الاولى، ودابا غادي طلعت الفوق للراس ديال ديك النصف دائري، ودابا غادي نهبط عاوتاني وغندوز الجانب الاخر باش عاوتاني غندوز الضوء بنفس الطريقه. غندوز من التحت وعاوتاني غندوز من الفوق، وانا تنستمر. اذا ها هو دوزته. دابا عاوتاني غادي ندير من الفوق. شوفوا الطريقه. اذا باش ندوز الفوق عاوتاني، باش نغلف ديك النصف الدائري الاول والثاني، غادي ندور، غادي نولي نطلع مع ديك الجانب بالضوء، وغادي نوصل للقنت، ومن بعد عاوتاني غادي نهبط السلك من التحت وغادي ندورو من الفوق وندوز الجانب الاخر عاوتاني الاخر، القنت الاخر ديك النصف دائري الاخر هو اللي غادي نطلع عاوتاني. وهانتوما لاحظتوا عاوتاني غادي ندور السلك ديال الضوء من التحت، وغادي نمشي وانا تنلصق فيه حتى نكملو. وهانتوما شفتوا الشكل كي جا سهل وبسيط، واي واحد فينا يقدر يصوب بحال هذه، لان المواد اللي استعملت تنظن انها موجوده في اي بلاد وفي اي بلاصه، وما غطيحش غاليه وغطيح رخيصه. الا الضوء خصكم تلقاوه، وتقدروا تخليوها بلا ضوء، لان حتى الشكل ديال شانيل لانه على الموضه يقدر نخليوه كديكور فوق في شي حاجه في شي بليصه، نحطوها كديكور. ماشي لابد الاضواء يكون فيه الضوء، ولكن انا فضلت ان يكون الضوء لانه تعطي هذا اللمعان، وجا على هذا الشكل وجا جميل وراقي كما لاحظتوا انني حطيتها. وملي تشعل بالليل تعطي هاد لومبيونس هذا. وهذا هو الفيديو ديال اليوم. انتم لاحظتوا هذا هو الفيديو ديال اليوم. تنتمنى انه يكون عجبكم وراقكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنتمنى انكم ما تنساوش اللايكات باش تشجعوني. وبالنسبه للجدادات لاول مره تشوفوا هذه القناه، الا عجبت لهم القناه ما يتردوش انهم يديروا الاشتراك. ونقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.